الفلاس وصايل الخيل مرغوبة شد الرسن واضرب الأطعاس ليالي العمر محسوبة نوماس يا ساقي نوماس يلي مزاياك مطلوبة صفرا خذت بس باقى الكاس مضمرت بطن مكروبة قبة عزوم قوية باس مطبت السوق مجلوبة جرم وقطاه فناس وراس والصدر في عرضه عجوبة متعقربة والشليل خماس والخد في عرقه عروبة احرابة ذاني بقصر قياس وعين من الكحل موهوبة حني رقبتها تقول اقواس من مفرق الكتف مسحوبة جموح بين الرمك نبراس وصارت الرس منسوبة تمشي على دقة الاجراس خطواتها نوبة ونوبة خيالها متعب الافراس يا كم عسف قبلها عوبة لزمت المقدم المياس أعيش معها بغيبوبة فيها من المترف الحساس عنقة وغيدة ورعبوبة إن شافها لو عديم إحساس مشاعره تلتفت صوبة تطرد عمس من براسه ياس لها معزة ومهيوبة بين الأصايل تسمى ساس في أطهر الكتب مكتوبة.